انتخابات هاد السنة هادي غادي يفوز بها حزب التجمع الوطني الاحرار، هما اللي غادي يجدوا الولاية ديالهم في رئاسة الحكومه، هما اللي غادي يفوزوا بهاد الانتخابات. وخير دليل هما الانتصارات اللي كيحققوها هاد الانتخابات الجزئيه، كيحققوا انتصارات جميع المقاعد كيفوزوا بهم، خصوصا ان اغلب المترشحين في القرى كتلقاهم كينتميو لحزب التجمع الوطني الاحرار. لذلك هذا الحزب مسيطر على العالم القروي، وعملية التصويت في العالم القروي راكم عارفينها كيفاش كتم بالعاطفه. يعني ملي كتلقى اغلب الاعضاء ديال القرى كينتميو لحزب التجمع الوطني الاحرار، يعني ديك الناس ديال القرى كاملين غادي يصوتوا على ذاك الحزب، والناس ديال القرى كيلقاو الاغلبية اميين، وهذه هي الوصفة السحريه اللي طاحوا عليها. يعني كيمشيو كيديروا المقامله ديال المرق والغيطه والدلاح، وغادي يصوتوا على الرجال كيشلوا يدهم في المرق، النساء كيشطحوا على الغيطه، وغادي يصوت لك. عطية غير التعليمات كيفاش يدير كروه وغادي يصوت عليك، ما تخممش. ما كيعرفش على من كيصوت وفين مصلحته وشكون غادي ينفعو وشكون غادي يضرو، لا هو كيعرف دير له غير المرقه باش يشلل يدو والغيطه باش يشطح كيما البارح في قنيطره، وغادي يصوتوا عليك. الناس غرقوا بالفيضان عياو تشكاو والله هذا منكر هذا منكر، ولكن ها فحال اللي عمرو كان داك الشيء. جات انتخابات كاين عصوت عصوت عصوت، فلوس دايرة، المرقه دايرة، الغيطه دايرة، غادي يصوتوا عليك. هذه هي كيفاش كتم العملية ديال التصويت في العالم القروي. بنادم ما كيعرفش شنو كيستنى. لذلك مادام بعتي راسك بالمرق وبالغيطه وبالفلوس ما خاصكش تشيكا هاد 5 سنين الجاية، ما تشيكاش. تقولش شي حاجة غلات عليا، وما تقولش شي حاجة ريبوها لي، وما تقول حتى شي حاجة، لانك انت السبب وانت المسؤول وانت اللي طلعتي هاد الناس وانت اللي خدمتي هاد الناس. انت كتصوت وما عرفش على من كتصوت، وما عرفش المصلحة ديالك فين هي، وما كتعرفش بان الحزب اللي كيضرك والحزب اللي ما كيضركش، واخا هما تقريبا كاملين غادي يضروك، لان سياسة واحدة وبنادم غير كيمشي يصوت وصافي، غير كيمشي يصوت ما عرفش على من كيصوت. المهم عطية 200 درهم والمرق والغيطه غادي يصوت لك وغادي يربح في الانتخابات. وهذه هي الوصفة السحريه اللي طاحوا عليها. بنادم كيبيع راسو رخيص اقل من الحولي ديال العيد، وهادشي اللي كاين. ومادام عندنا هاد الشريحة هادي في البلاد ما عمر البلاد تزيد قدام. مادام عندنا بنادم كيصوت بالفلوس ما عمر البلاد تزيد قدام. مادام بنادم كيصوت بالعاطفه ما عمر البلاد تزيد قدام. مادام بنادم كيبيع راسو بالمرقه وبالغيطه ما عمر البلاد تزيد قدام. بنادم ما عرفش راسو اش كيدير، قالوا له ها الكاميله ديال المرق، ها الغيطه باش تشطح، ودير كروه على هذا الشعار هذا. وهي تمت عملية التصويت بنجاح. في العشية غادي نديروا حفلة والنساء يشطحوا على الغيطه والرجال يدهنوا يدهم في المرق ويضربوا الدلح، والسلام عليكم. ودوز واحد 5 سنين اخرى عاود الشكاوى.